السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة سكينة لتعليم الكروشيه للمبتدئات. اول شيء تنشكر بزاف المتتبعات اللي عاد التحقوا بالقناة ديالي وعلى الدعم ديالهم وعلى التشجيعات ديالهم. وكيف العاده انا راه الاشاره ديالكم، اللي بغات شي حاجه اتصل بيا في الواتساب ولا تخليها في كومونتير. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هاد لو ساك مان رائع. اليوم ما غاديش نخدموا بالصوف ولا بالحرير، غادي نخدموا بالقيطان. ديري فيه الماكياج ديالك، ديري فيه تخدميه بشكل مصغر لبنيتك للعيد انتي والرغبه ديالك. هاد لي زاكسيسوار هادو كيتباعوا عند اللي كيبيعوا اللوازم ديال السيكان. كتاخدي الديكور اللي بغيتي باش كتزيني. هادو كيتهزو غير في اليد هكا عاديين. بغيتي انتي تخدمي بشكل مطول تزيدي في الطول ديالو وديري ليه مني تهز من هنايا. راه كيتباعوا عند اللي كيبيع هادو، كيبيع اليدين ديال الكوير، ولا تخدميهم بالقيطان. المره الاخرى ان شاء الله غادي نخدم لكم صاك باليدين ديالو. الوغ كنحتاجو القيطان هو هذا. كنخدموا به، هذا هو الماكرامي كما تنقول هنا في المغرب. كاين هذا الشكل هكا غليظ، كاين رقيق. الخدمه ديالو زوينه، واخا شويه شويه كيضر في اليدين، ولكن الخدمه ديالو كتطلع في ساعه وكتجي غزاله. كروشي غليظ، يكون غلظ من هذا. انا كنفضل ديما نخدم بهذا اللي شويه مويان، ولكن خصو يكون غلظ من هذا باش تطلع لك الخدمه في ساعه. وكنحتاجو البريكي ضروري، لان ملي كتقطع الخيط ديال القيطان ضروري خاصك تحرقي ليه الراس ديالو وتشديه باش ما يتسلش. اذا انا غادي نخدم معكم ساك دابا، ولكن اقل حجم على هذا فيه 25 غرزه. حنايا غادي نديرو غير 15 باش ما ياخذش معايا الوقت بزاف. غادي نديرو غير 15، غير اللي نوصيك انه العدد اللي ديريه دائما يكون ان نومبر امبير. ديما 25 15 35 انتي والعرض اللي بغيتي، باش دائما هذاك لو نومبر امبير. ملي كنبغيو نديرو هاد لو بوطون هذا كيجينا الوسط. مثلا ديما لي نومبر بير تيبقاو لهادشي، كتبقى لنا وحده الوسط كنديرو فيها هاد لو بوطون هذا. هانتوما غادي تفهموا مع الخدمه. بسم الله على بركه الله. غادي ندير واحد مجموعه ديال الغراز. غنديرو سلسله فيها 15، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. غادي نديرو حنايا 15. نطلعو بغرزة هنايا،
غرزة حشو ديما كنطلعو على ارتفاع بسلسلة. طلعنا بسلسلة ونجيو هنايا فوق كل غرزة حشو نخدمو غرزة حشو. بزاف البنات اللي كيصيفطوا لي في الواتساب الاجازات ديالهم ما شاء الله عليهم تبارك الله. كاين الناس اللي باغا تتعلم وما كيشجعوني وانا كنشجعهم. واول المتتبعات ديالي البنت ديالي سكينه. البنت ديالي سكينه تعلمات ما شاء الله وهي نيت من المحبات ديال الكروشي. واخا عندها الخدمه ديالها ما شاء الله وما فارغاش، ولكن في اوقات الفراغ باش كتحيد داك ستريس وداك العيا كتخدم الكروشي. كنطلعوا بالسلسله هنايا وكنرجعوا كنبداو كالعاده فوق كل غرزه حشو نخدموا غرزه حشو. تبعي معايا الفيديو حتى الاخر راه ساهل. تفرحي بيه بنيتك في هذا العيد، علاش لا. وحتى هاد السلسله ديال هاد لي صاك اللي غادي نخدم معاك راهم حتى هما مشروع. لي بيبي شاور اللي خدمت معاكم مطلوبين دابا بزاف. انا حاليا تيجوني دي كوموند كبارين وترفض صراحه لان ما لي ضيق الوقت وعندي مجهودي مخصصه لوليداتي. انا نفضل هكا ندير دروس تعليميه. نطلعو تاني بسلسله ونستمروا. فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. صاك ساهل كله كيطلع بغرزة حشو. عندنا هنايا كي كنت كنقول لكم في الدروس الاولين هاد الفي هذا هاد الفي هاد الغراز كيجيو على شكل في.
في غرزة حشو، كنهزو من هنايا، كنجرو الخيط اللي هو الكروشيه ونسحبو. نطلعو بسلسله ونعاودو نرجعو. هاد الشكل هذا كنمشيو بيه طول ديال الصاك باش كنشكلو قداش بغينا الصاك، واش طالع بزاف ولا هابط بزاف. خدينا الطول اللي بغينا. انا خدمت هاد بلون اخر وجدته قبل ما بديت معكم باش نكمل معكم بسرعه. دابا خدينا الطول اللي بغينا هو هذا. ملي كتاخدي الطول اللي بغيتي كتعاودي تدوري بهذا المربع كله بغرزه حشو، كدوري بالمربع كامل غرزه حشو حتى كترجعي لهنايا الاول منين بديتي. المربع هو هذا، كدوري بغرزه حشو وتستمري. الوغ دابا شنو غنديرو؟ هذا هو الطول العرض ديال الصاك اللي بغينا. العرض ديال الصاك، العرض ديال الصاك هو هذا. دابا خصنا نخدمو هاد لابارتي هادي، خصنا نخدمو هاد لابارتي هادي اللي ردو على هاد الجهه هادي باش كنديرو باش كنسدو. غادي نجي لهاد لو سونطر هنايا، نماركي هاد لو سونطر ونخدم عادي. شنو غادي ندير في هاد الخدمه دابا؟ نطلعو بغرزه بسلسله وحده ديال الارتفاع، نزيدو جوج، هي 3، نقزو سلسله، نقزو غرزه، وفي الثالثه نخدمو عمود. عمود بلفه، نديرو سلسله، نحسبو شحال عندنا هنايا، 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا غادي ندير 1 2 3، وفي هذا الرابعه هادي غادي نخدم 4 الاعمده.
واحد، سلسلة في نفس بلاصة، نفس البلاصة نزيد عمود. انا كنخدم بالعرض البطيء باش تفهمي. سلسلة، عمود، سلسلة، باقي وحدة، عمود، سلسلة. نجيو هاد لو سونطر هذا اللي ماركيناه نخدمو فيه 4. عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة. واحد، جوج، 3. في الرابعة نخدمو تاني 4 الأعمدة. عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود الرابع، سلسلة، عمود هنايا 1. هذا اللي خدمنا هنايا، هذا، وهاد 3 اللي طلعنا بيهم اللي شكلوا عمود، هنا غادي نخدمو عمود. نطلعو 3 سلسلات، نقلبو الخدمة ديالنا. غادي نعاودو نخدمو فوق كل هاد 4 نديرو 4 اخرين. غنجيو للوسط هنايا لهاد الفراغ اللي الوسط نخدمو 4. سلسلة، عفوا، كل عمود مورا سلسلة، عمود، سلسلة،
عمود، سلسلة، سلسلة، ونعاودو ثاني هنايا نخدمو 4 اخرين حتى نكملو السطر ديالنا. نكملو السطر ديالنا، نقطعو الخيط، دابا خصنا ندفنو هاد الخيط هذا. نعاودو نقطعو، منخليوش هكا. البريكي هنايا ضروريه، ردي بالي يديك تحرقيهم. اي فوالا. نفس الطريقه غديري مع هادو. كتكملي مع الخيوط كاملين. المهم دابا الصاك ديالنا خدا الشكل ديالو. هادي لابارتي اللي كترجع هنايا، يمكن لك من هنايا تجمعي غير بالبرا والخيط، ولكن الا بغيتي تعطيه جماليه اكثر كتكملي الخدمه ديالك. كتحطي الغرزه على الغرزه، تشدي الخيط بسم الله، اسهل ما يكون. تسحبي الخيط عندك، تجمعيه بغرزه حشو. هاد الخيط هذا ما طرخيش، تشديه تخدمي عليه باش ما يتسربش لك الصاك. كتشدي هاد الفي اللي هنايا مع هاد الفي هادي، وكتجري الخيط. هاد الفي هادي مع هادي، صاحبي الخيط تخدمي غرزة حشو. حنا كنخدمو ميم طون كندفنو في هاد الخيط هذا، الفي مع الفي، تسحبي الخيط دابا نقطعوه، متخافوش منه.
دابا غيبان لكم هنايا بلو كلير. الفي هادي مع هادي، تجري الخيط وتخدمي غرزة حشو. نقطعو نثبتو الخيط مزيان. ضروري تثبتي الخيط. بريكي نمشيو دابا للجهة الثانية نفس الطريقة. تحطي الغرز فوق بعضياتهم، تضربي الخيط هنايا بالكروشي وتهبطي حتى لتحت هنايا. نخدمو او ميم طون نشدو هذا معنا. يعني راه كنخدم لكم بالعرض الباطيل، غير الا ما بغيتوش تخدموا السويكات لبنياتكم حتى ليكم. هذا راه ماشي حصريا للدراري الصغار، راه سي ان سوبر ساك ا مان. ساك بالماكرامي في لي غران ماغازان راه سا كوت تري شير. خدمتي بيديك الماكرامي ولا القيطان كيدير 50 درهم مغربيه. 50 درهم راه تخرج لك العجب ديال السيكان. انا وريت الاخوات اللي باغا يعاونوا ريوسهم مشروع ديال لي بيبي شاور، ديال هادوك لي بيبي سوفنير اللي كيداروا في الزياده، مشروع ديال الكيس او اللفه المغربيه. دابا غنبدي معكم مشروع ديال السيكان. تعاوني راسك مزيان باذن الله. نحيدو الخيط عاوتاني دابا بلا ما تديري بالبريكي لان خدمنا عليه. هاد الفي مع هادي تجري الخيط. عرفتي راه غير من غرزة حشو شنو غادا تخرجي منها.
علاش قلت لكم الاساسيات ديال الكروشي خصهم يتعلموا مزيان. الفيديوهات الاولين فيهم دروس تعليميه الاساسيات الكروشي كاملين، كيبقى الابداع ديالك انتي. سي بون. كتسحبي الخيط مر هاد العين هادي، خصنا نثبتوه ضروري. ثبتوه في هاد لو سونس هذا. هنا لو بريكي ضروري. اي فوالا. الا خيطتي باليدين بالابره ما غتجيكش هاد الديكور هذا. وكتجبدي لان القيطان راه تيتعنكش مع الخدمه. ديري هاد لي بوطون هادو نتي والذوق ديالك، والديكوراسيون عاوتاني نتي والذوق ديالك. هذا راه هو هذا، غير نتي والحجم اللي بغيتي كبير، بغيتي غير على قد الحال هكا. وراه كيهز بوكو تشوز، راه ماشي ساهل. الماتيريال ديالي كامل. تنتمنى نكون استفدتوا من هذا الدرس، والى درس قادم ان شاء الله. وما تنساوناش بالتشجيعات ديالكم، واللي ما مشاركاش تعاود تشارك معنا. يلا في امان الله.